طبعا انا بالنسبة لي الاذاعة والتلفزيون هي بناسها، بناسها الطيبين الاكابر رفقاتي. نورت نورت. الطابق الثاني يمكن مو؟ يا ثاني يا ثالث ما بعرف ايه. هون ضعف من هون؟ بس ما كان هيك شكله. صورها كان منزلها وليد اخته. كل مين كان يضايقك. في عندك يا الله كان في هذا الكوع؟ لك منظومة الأخبار. هاي المنظومة. يلا لك كمان. يلا وقف قدامي. هي غرفتنا. هاي الغرفة نقعد فيها. أبو حيان، أم غسان، يا الله ما أجملها. الله صور معلش ننشر ما هي؟ ايه صور عادي. شايف ملونينه جديد. 4:15 في إذاعة الجمهورية العربية السورية من دمشق.